هاي اجوا وادم من المنطقة الا طف. هاي المنطقة، ذيك المنطقة كلها مشاكل، هنا احسن لنا، مو صح وليدي؟ اي بابا، هاي مبينة خوش منطقة. وليدي تعال خلينا ندخل، بس كون ما بيها مشاكل هالمنطقة. تعال تفضل تعال. يا الله يا الله، يلا بابا خلينا ندخل. اي هم زين دخلوا، خلوا بباياتهم تراب، ياك تراب بس طابوت، خلوا ببها عليهم عمود بس واحد يدخل بس واحد يطلع. اي هم زين حطيتهن عمود بس واحد يطلع ينهطر. خلتهم. الله، خلينا نطلع برا اشتم هوا شوية، ما نخلص الطابوقات هنا، خلينا نشيلهن نخلص شوي، واحد يتحور منهن. هم زين طلع ابن الجوارين الجدة. هذاك واحد من المنطقة، خل اروح احكي وياه بلكي تصير صديق. السلام عليكم اخوي، شلونك؟ شلونك؟ زين، شخبارك؟ عليكم السلام. جديد وما عندي اصدقاء، ممكن تصير صديقي؟ نصير صديقي؟ اي انا الا شباب. يلا ذا هيك صاحبنا. يلا خلينا ناخذ لنا فرع عن المنطقة. المنطقة حلوة شنو، بس لا بيها مشاكل. ان شاء الله ما بيها مشاكل. خل نطلع اشوف ابني وين، اريد يروح يجيب لنا اغراض من المحل. ايه وانا واصل بالدراسة قاعد عمرك. انا ما داخل مدرسة والحمد لله. ولد وما حسوي وياه مشاكل وارتاحت لو احس يصير. اي ذاك ابني جاي يمشي هاي واحد، بلكي تصيرون اصدقاء ما يسوون مشاكل. حسن تعال. وين جيتك؟ اقول لك مهدي ابوي صاح لي، نشوف بعدين. ان شاء الله براحتك. ابوي تفضل، ما محتاج شيء. اول شيء رحنا للمحل، ثاني شيء هالولد مين؟ اقول لك ابوي اي هسه راح اروح، وهذا ولد جوارينا صار صديقي. يلا خوش على خوش ولد وما سوون مشاكل، خل يصير صديقك، وانت روح جيب لنا قطية روبه من المحل ام الالف. ابوي جا شلون اشتري الروبه؟ ما عندي فلوس، اعطيني الف. يا كان الالف روح اشتري. يلا ابوي اجيب الالف. هذا الله جاب لي رحمة وانا بطلت بعد ما اسوي مشاكل بالمنطقة، انا بعد ما اسوي مشاكل والوادم تحب، انا لا اسوي مشاكل الوادم تكرهني، انا بعد ما حسوي مشاكل عمود الوادم تحبني، راح اصلي واصوم واسوي كل عمل خير يا الله وفق. مهدي علي، حسن قيس، منتظر البصراوي.